السلام عليكم اخوتي، جيسبيغ تكونوا كاملين بخير وعلى خير وباحسن الاحوال. معكم خوكم عبد الرحمن من قناتكم مولع طيور. نتمنى تكونوا كاملين بصحه جيده وفرحانين وناشطين واموركم كامله على ما يرام. بالنسبه لهذه الحلقه ديال اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا فيها على الفاش عند الطيور بصفه عامه. النظافه، حيت النظافه كترتبط بالفاش. بالنسبه اول حاجه نعطيوك تعريف. الفاش كيجي اخوتي من الاهمال ديال الفريخات ومن الاهمال ديال الاعشاش، يعني التنظيف. الا ما نظفتيش الفريخات ديالك غادي يولي الفاش، خصوصا الناس اللي كيربيو في المنازل ديالهم. راه كنصحك اخي بالنظافه. الا ما كانتش نظافه بلا ما تربي الفريخات في الدار، حيت غادي تخرج على الدار كامله. يعني ضروري النظافه، ضروريه. راه ان شاء الله غادي ندير لكم شي فيديو اخوتي على هذه المساله، شنو هي الرائحه ديال الطيور في المنزل، النظافه، كاع هاد الامور غادي ندوي لكم عليها ان شاء الله باذن الله. راه كنت لحت على واحد الفيديو في 2019 وكان ان شاء الله نعاودوا فيها شي فيديو ان شاء الله باذن الله. خليكم معنا اخوتي في هذا الفيديو، ما تنساوش معكم لي لايك سبسكرايب وتعيشوا جمال المواليه. تبارك الله عليكم. ها هما تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك ونجيو من المالك. بالنسبه لهذه الحلقه ان شاء الله خاصه بالفاش، راه نقول لكم ان شاء الله اليوم غادي نتكلم لكم على كيفاش كنظف الاعشاش. هذه هي اول حاجه. وغادي نتكلم كذلك على الاقفاص، كيفاش كنظف هذا الشيء باش الحمد لله ديال الاعشاش قلب عش بعش ولله الحمد ما كاينش الفاش. يعني الفاش ما يدورش بك اخي، الفاش غير نساه. اوكي، بعدا اول حاجه نوريكم بعدا البلاطوات. ها انتم بالنسبه للبلاطوات معنا كيبقى ما كنسايش اخوتي. بالنسبه للبلاطوات كنبدلهم تقريبا كل 3 ايام، يعني كل 3 ايام كنبدلو لهم. دابا راه يلاه نبدلهم. شوفوا انت مع قريبا ان شاء الله تبين كيف قتلوا عليا الزوان، قتلوا على الزوان رغم انني درت لها بحال هذه وجميع الحلول درتهم معاه والو. كترمي الزوان نصبروا معاه، ما كاين ما عندنا ما ندير. ها انتم شوف تنظيف. وشوفوا ضروري اخوتي من الاحسن انك دير هادو راه عندهم جوج ديال الفوائد، كيسهلوا لك التنظيف. ثاني اضافه الرائحه ما تكونش. علاش؟ هذا كيمتص لك الماء، يعني الرائحه ما تكونش. عكس شوف جرب، انا نقول لك جرب دير هادو دير هادو واحد السيمانه وشوف الرائحه، وحيد هادو وشوف الرائحه وشوف الفرق فين يكون. ها انتوما شوم ضروري تنظف الاقفاص ديالك. ها انتوما شوم ضروري تنظفوا. حتى دابا ما كيسالش كما قلت لكم تقريبا بحال كل سبت ولا كل 3 ايام كنظف لهم. لقيتي لي سيريت راه كنظف لهم. دابا الموضوع ديالنا هما الاعشاش اخوتي. الاعشاش ها هما المصيبه الكحله، هما هادو هما المصدر ديال الفاش، اللهم بارك. دابا انا نوريكم كيفاش كنظف الاعشاش ديالي. اول خطوه كنديرها وهي انني كنسوز كاع هذا الغبار اللي كيكون فوق الاعشاش ديالي، لان كما كتعرفوا الناس اللي كيربوا بزاف ديال الاقفاص ضروري تلقى الغبره، يعني بحال ما تلقى ضروري الغبره باش كنقيها. هاهي بالا وهذا كنسوز بحال ما هكا. ها انتم هكا نقيها بحال ما هكا، نحيد ديك الغبره كامله على هذا الشكل. جميع الاقفاص جميع الاعشاش ها انتم شوف جميع الاعشاش نحيد منهم ديك الغبره. ها انتم جميع الاعشاش نحيد منهم ديك الغبره. هذه هي كاول خطوه كنديرها بواسطه هذه، يعني ضروري تقريبا هذه الخطوه كنديرها كل سيمانه باش الفاش ما يدورش بك. كل سيمانه كنقي لهم بحال هكا. ثاني خطوه انا نوريكم شنو هي. ثاني خطوه هي اننا ندخلوا لهنا بسم الله، نحلوا العش ديالنا، نحلوه بسم الله. ها هو العش. الا لاحظنا داخل البياضه كنلقاو انها راه عامره كما كتشوفوا بالريش. كاع هادشي يقدر يكون سبب ان الفاش يكون. شوف كاع هادشي رغم اننا راه كنظفوا اليوم تقريبا كل اسبوع. غادي نحاول نشد هادشي كامل ونقيها من الداخل كامله ونوريكم الخطوات كامله. يعني هذه الطريقه اللي كنستعمل باش الفاش ما يدورش في الاعشاش. تبع معايا خطوه بخطوه. دابا اش غادي نديرو ان شاء الله خوتي. دابا من بعد ما استعملنا هاد الشيته هي هادي، دابا غادي نحاولوا ناخذوا بحال ما هادي راه مخيره، راه شدات معايا سنوات اخوتي. ونشدوا الباله ديالنا بطبيعه الحال. ها هي على هاد الشكل نحط الباله هكا. الاحسن تاخذوا شي باله صغيره بحال هادي راه قاضي الغرض مخيره. ها نتوما نحاول نحيد هاد الشيء هكا على هاد الشكل. ها نتوما على هاد الشكل اخويا. شوف شحال ديال الغبار كاين لداخل. شوف نجاره كاع هادشي يقدر يسبب الفاش. اللهم تنظف هادشي باش تهنا. بسم الله. دابا نشدو الشيشه ديالنا ونحاولوا نحيدوا دابا داك الغبره اللي باقا اللي ما حيداتش ديك العيبه ديك التوبه.
ها انت على هاد الشكل. نحاول نحيد كاع الجوانب تا هما تحكم مزيان باش كيتحيد كاع داكشي. شوف شحال ديال الغبره، شحال ديال الغبره اخوتي. ضروري هاد العمليه تكررها اخوتي كل اسبوع من الاحسن. الا كان عندهم وليدات حتى الوليدات يكبروا شويه دير لهم نفس هاد الشكل، تحيد العشه وتنيطوايا بحال هكا. دابا من بعد ما درناها غادي دير جوج ديال الخطوات. اوكي شنو هما الخطوات؟ اما غادي تاخذ الحلبه وديرها في الماء وتحاول تاخذ دير الماء ديالها وترشو، ولكن هاد اللعيبه ما كنديرهاش انا. علاش؟ الحلبه كما كنعرفوا فيها الرائحه وغادي ترد لك الدار مريحه، يعني ما غتكره الدار بلاصه اخرى غتكرهها. من الاحسن الحلبه ما ديرهاش. كندير انا هكا، كنشد الرشاشه كندير فيها انتي بوكس. ها نتوما دابا راه داير فيها انتي بوكس، يلاه درتو فيها. كل سيمانه كندير فيها انتي بوكس، نديرو في الرشاشه نعمر فيه شويه الماء ونجي لعند البياضات ديال البياضات هكا درتي هكا نرشم من الداخل غير شي رشاش خفاف بحال ما هكا. نسد البياضه من هنا رشه من هنا هكا من الفوق بحال ما هكا. هادي ما ترشاش، هادي ديرها غير بالبودره باش ما تفزكش لانها بلاستيك. نردها نخشيها وها هي كما تشوفوا. ها هو دابا العش ديالنا راه جاهز. هذه هي الطريقه اخوتي، راه ساهله وبسيطه. شوف ها نتوما نرشيناها من هنا من جميع الاماكن. بحال دابا هاد الفريخات اللي كيكون عندهم البيض اخوتي ما تقيسهمش، هادوك ما تقيسهمش باش ما نفروش لك البيض، لان كاينين بعض الطيور اللي كنفروا البيض. ما تقيسهمش بحال ما هادو. شنو غندير لهم؟ غادي نرش من الفوق بحال ما هكا. هادشي اللي كنستعمل بحال ما هكا. رشه من هنا، رشه من الفوق، رشه من كاع الجوانب حتى من التحت كذلك. صافي. يعني هذه الطريقه اخوتي راه ساهله وبسيطه. ضروري كل اسبوع راه ما كديش لك الوقت. رشاشه دير فيها انتي بوكس، تحك الاشي ديالك من الداخل كاملين بحال هكا. ها نتوما العش ديال لي زانسيبارابل كذلك رشه من الفوق من كاع الجوانب باش نتفاداو ان شاء الله الفاش وما يكونش عندنا ان شاء الله باذن الله الفاش. العش ديال الفيشرات كذلك. ها نتوما رشات من هنا، رشه من الجوانب وها هي على هذا الشكل كتكون اخوتي. هنا كذلك هادو عندهم فراخ بسم الله بحال ما هكا، رشوا من كاع الجوانب. وهذه الطريقه، يعني الا بغيتي تحافظ على الفريخات ديالك وبغيتي تستعمل الاعشاش ديال الخشب، هذه الطريقه. ننظفهم كل اسبوع. ناخذ انتي بوكس ننظف بها هادشي. بالنسبه للمجوره ديال البلاستيك كندير فيهم غير البودره ديال انتي بوكس، كندير فيهم غير البودره اخوتي صافي. اما بالنسبه للاعشاش هكا البودره غادي تجيك، يعني غادي تخصك واحد الكميه كبيره وما غاديش دير في كاع البلايص. يعني من الاحسن ديرها في الماء وهكا طرش. بالنسبه للبلاطوات كندير فيهم غير البودره، يعني مخيره ومزيانه. وهذه الطريقه اخوتي اللي كنستعمل. وريتكم الطريقه اللي كنستعمل الحمد لله والو الفاش ما كاينش اخوتي. نقلب لكم دابا عش بعش. ها انتم شوف بسم الله. ها انتم ياك الفاش كيكون هنا في هاد الجوانب. ها انتم الا بان لكم حشره وحده، ها انتم اخوتي الا بانت لكم حشره وحده، ها انتم والو شوف حشره وحده ما كايناش. ها في كاع الاعشاش اخوتي نقلبوا شي عش اخر. هذا مبغيتش نزعجهم لان عندهم وليدات. اي عش نقلبوه والو والله ما فيه الفاش اخوتي. ها انتم هنا ها انتم ها كاع البلايص اللي يقدر يكون فيهم الفاش ما كاين. ها كاع الجوانب بحال يلاه مشريين. ها ياك هنا فين كيكون الفاش. ها انتم اخوتي ياك هنا فين كيكون الفاش. ها فين هو ولا حصار اللهم بارك. ها نشوف البلايص اللي كيكون فيهم الفاش والو. ها شوف كاع البلايص اللي كيكون فيهم الفاش والو. ياك هنا فين كيكون الفاش. ها يلا حشره وحده والله ما تلقاها، حشره وحده والله ما تلقاها. هاد الجوانب يقدر يكون فيهم الفاش فين هما؟ ما كاين لا فاش لا والو. ها نشوف شوف ها هنا كاع يقدر يكون الفاش نقولوا. ها حشره وحده والله ما تلقاها. علاش؟ النظافه خوتي. تبع معايا الشيء اللي كنقول لك. انتي بوكس ضروري يكون عندك، ديرو في الماء كل سيمانه. طرش العشيشات ديالك على هذا الشكل، تحيد المجر، تنظفهم من الداخل، طرش رشاش من الداخل. والله ما يدور بك الفاش، والله ما يدور بك الفاش اخوتي. هذه هي الطريقه اللي كيستعملوا المحترفين، هذه هي الطريقه اللي كيستعملوها الخوت.
ها نتوما هذه هي الطريقه. الناس اللي يلاه بادين وما عارفينش هذه هي الطريقه اللي كنستعملوا. الحمد لله ما كاينش الفار. والطرق راه كتختلف. يقدر شي واحد يعارض الهضره ديالتي يقول لك راه كاين دواء احسن من هذا، ولكن هذا هو كيستعمل الحمد لله عن تجربه. يعني راه الطرق تختلف، فهمتيني؟ يعني راه الطرق تختلف كما كيقول كل الطرق تؤدي الى روما. يعني الطرق تختلف ولكن راه النتيجه مزيانه. اللهم بارك. تبع الطريقه ديالتي والحمد لله. يعني راه ما كاين لا فاش لا والو. ونتمنى خوتي كندير تما في جهدي باش انني نوصل لكم المعلومه كما هي، ونوصل لكم المعلومه خوتي، ونوريكم داكشي اللي كندير انايا، فهمتوني؟ يعني داكشي اللي انا ما كنتش عارفه ديجا شحال هادي سنوات، الحمد لله عرفتو دابا راه كنوريه لكم، فهمتوني؟ حتى ما كنتش كنعاني من الفاش شحال هادي، الحمد لله دابا ما كاينش. يعني كاع الاعشاش اللهم بارك ها نتوما كاع الاعشاش ولله الحمد. يعني الطريقه اللي كنستعمل. ما تنساوناش اخوتي بلي لايك اللي عجبكم الفيديو، وسبسكرايب، وبارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم. ما تخليوش المعلومه عندكم اخوتي باش حنا نتحمسوا ونزيدوا لقدام. وتبارك الله عليكم اخوتي، وتحياتي جميع المواليه. ما تنساوناش بلي لايك. ها يا اخوتي لايك تبارك الله عليكم، تحياتي ليكم.